صار لك اياهم. ايه، اهلا وسهلا، شو بدك؟ كيف أو شعبان، أنا جاي أحكي بس على أخوي. ايه. أبو ياسر رجال. تمام، بس دحجي راح اشيل انا البصمات عنكم، بس قولي لاخوك ابو يزن رقاوي ابن ابو شعبانيه لا يقمز علي ولا يقمز على دير الزور، تمام؟ إيه، تمام. بعد قلبي، وسلمي لي على اخوك ابو يزن رقاوي، تمام؟ تمام. بس عندي شرط واشيل البصمات، انه تقولين اه اي واشيل البصمات عنك ابو شعبان. يلا. أي أه. النوبة النوم، سمعيني صوتك. أي أه. تمام، راح اشيل البصمات عنكم.